عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة ميريبيلا. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الكيش بالدجاج وشامبينيون كيجي رائع وسهل في التحضير ديالو. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير ديالنا غنحتاجو 250 غرام ديال دقيق فورس، 125 غرام ديال زبدة مارغرين، واحد البيضة، 4 كاس ديال الماء، بودرة ديال الثوم، ما بين 180 حتى 200 غرام ديال الهبره ديال الدجاج تكون مقطعه طريفات صغار. اللي ما عندوش الدجاج يمكن يعوضوا بلا دند. جوج بصلات مويان يكونوا مشلضين، بواطه صغيره ديال الشامبينيون مقطعه صغيره، الملحه والبزار. لاباغي كيش غنحتاجو 4 البيضات، جوج ياغورت طبيعي والموتزاريلا. على بركه الله، اول حاجه غناخذ ديك الزبده ديالنا غنقطعها مربعات صغيره باش في الخدمه كتجيني سهله. دابا غنحضروا لاباط بغيزي. الدقيق غنعملوا هاد الزبده نعملوها كامله، غنديروا الملح والبزار والبودره ديال الثوم. انا كنبغي لاباط بغيزي نسمها في الكيش. اللي ما تيبغيش الثومه ولا ما باغيش ينسمها ما ينسمهاش، يكتفي غير بالملحه. انا بعض المرات كنزيد فيها حتى الزعتر. يمكن تخليوها بلا ما تنسموها. بسم الله. غادي نرملوا الدقيق والزبده مزيان، غنرملوها كنخدموها بصبعنا. غنبقاو مستمرين هكا حتى ما تبقاش يبان لنا طريفات الزبده، غيدخلوا كاملين مع الدقيق. العجين ديالنا ملي كيتبسس كيجي على هذا الشكل، ها كيجي مرمل بحال هكا. كندخلوا ديك الزبده كامله مع الدقيق، كيبقاوش عندنا دوك الطريفات. كنضيفوا البيضه. بسم الله. وكنبقاو نجمعوا بها هاد العجين. اللي بغات تستعمل هذا سميتها العجانه تستعملها، تخدم بالكا. انا كيعجبني نخدمها بيديا. غنستمروا هكا حتى كنحسوا بالعجين ديالنا تجمع. بالنسبه لهاد ربع كاس ديال الماء اللي حطيت، انا بعض المرات كنحتاجو بعض المرات ما كنحتاجوش. ها البيضه كتجمع ليا على حسب النوعيه ديال الدقيق. الا بقيتو تجمعوا العجين وبانت لكم قاصحه، غادي تزيدوا شويه ديال الماء. زيدوا شويه ديال الماء وانتم كتجمعوا. بانت لكم العجين ديالكم هي هذيك، صافي ما غتحتاجوش لهاد الماء هذا. العجين ديالنا ملي كنجمعوه كيجي على هذا الشكل. ها ما كنعجنوهش، غير كنبقاو غير نرملو فيه، كنخدموه غير بصباع ديالنا. الا عجناه ما غتعطيناش ملي غطيب لينا العجين، ما غتعطيناش ديك الترميله اللي كتكون. داكشي علاش من الاحسن ما تدلكوهاش، غتبقاو تجمعوا فيها. بالنسبه للماء راه تقريبا خدا ليا قياس معلقه كبيره، هو اللي احتاج ليا. هاد الدقيق ما كيشربش. صافي غناخذوا العجين ديالنا غنديروها في شي بلاستيك غذائي وندخلوها للثلاجه واحد ما بين ربع ساعه ثلث ساعه. المهم رايته ما نوجدوا الحشوه ديالنا. دابا الحشوه غناخذوا مقله غنديروا فيها الزيت، زيت المائده. اللي بغى يخلط يدير زيت البلديه وزيت المائده ديروا. انا كندير غير زيت المائده. غنزيدوا عليها البصله، الملحه، البزار، وغنردوها فوق البوطه. غنخليوها حتى طيح لينا هاد البصله، تبان لينا طاحت لينا البصله. عاد باش غنزيدوا عليها الشامبينيون. البصله ديالنا ها هي، ها راه طاحت لينا، يعني راه دخلها الطياب.
غادي نزيدو عليها الشامبينيون، غنغطيوها ونخليو حتى يدخل المطياب مع الشامبينيون. عاد غادي نزيدو عليهم الدجاج، حيت دغيا الدجاج ما كيشدش لينا الوقت، غنديروها واحد 3 دقائق 4 دقائق ونضيفو ديك الساعه الدجاج. كدوز 3 دقائق كنضيفو الدجاج، غنحركوهم وغنغطيو عليها ونخليو حتى الطبلينه ينسجم لينا كلشي العناصر مع بعضياتهم. طيب الحشوه ديالنا وغنطفيو عليها. الحشوه ديالنا من بعد ما طابت لينا هي هذه، غادي نخليوها حتى تبرد مزيان، عاد باش ديك الساعات غنستعملوها. بالنسبه للملحه والبزار نذوقوا الا كانت خاصه نزيدوها. ديالنا من بعد ما تنخرجوا من الثلاجه، انا كنخدم على يا اما على السلفات ولا على البابي كويسون باش غنيطالي. غنبداو نرقوا فيه بالمدلك، اللي بغات تخدمو نيشان على الخامه ولا دير طرش الدقيق، انا كنفضل نخدمو هكا باش ما كنزيدش ليه الدقيق. كنبقاو مستمرين حتى كنسرحوا العجينه كامله ديالنا. ملي كنسرحوها كتجي على هذا الشكل، غادي ناخذ مول اللي كيدخل الفران، غادي ندهنوه بالزبده نرشوه بالدقيق وغنعملو فيه العجين ديالنا. بسم الله. شتي ملي كنخدموها هكا في البابي كويسون ولا في السلفار كتجينا ساهله. غندير عليها هكا ونبقاو نضغطوها هاد لينا. غنبداو نحيدو البابي كويسون ديالنا، غنجيبو شويه ديال الدقيق وغنبقاو نفاصونيوها على هذا الشكل. نخرجوا منها الهواء من هنا، غنبقاو نضغطوا باش تلصق لينا. غنحطوا هذا الزايد باش يخلينا نخدموا على خطر. هاد العجين حتى راه نعاودو نستعملوها في لي شوسون ولا في لي ميني بيتزا، ولا ما ندلكوهاش، غنجمعوها بحال هكا. ملي نبغيو نخدموا بها غنيطاليوها عادي. بسم الله. غنبقاو نفاصونيو حنا كنضغطوا على هاد الجناب. كتولي عندنا بحال هذا الشكل. كناخذوا فورشيط وكنبيكيوها ولا غير بالموس، كنبيكيوها مزيان باش ما كتنفخش لينا. واخا حنا ديجا راه غنديروا فيها العماره، ولكن من الاحسن اننا نبيكيوها. غنوجدوا دابا لاباريا كيش. غنعملوا البيض في باسين، غنزيدوا عليها الملحه. الملحه كتبقى على حسب الذوق. بالنسبه انا حتى نستعمل الموتزاريلا راه ما مالحاش، اللي غيستعمل الفرماج احمر ينقص من الملحه. شويه البزار. الناس اللي كيبغيو الحار يمكن لهم يزيدوا الهريسه، انا دابا ما غنديرهاش. نخلطوهم مزيان. غنزيدوا عليهم ياغورت طبيعي، اللي عنده هاد لا كريم فريش يستعملها،
انا ما كنديرهاش لحقاش ماشي ديما كتكون متواجده عندي. من بعد كنخلطو، كنزيدو ياغورت، نخلطو مزيان حتى كينسجموا لينا العناصر. وكنزيدو الموتزاريلا، ها هي لاباغي كيش واجده عندنا. دابا غندوزو نعمرو الكيش ديالنا. هاد الكيش موجود، ها هي لاباغي كيش، ها الحشوه. الحشوه هي الاولى، غنسرحوها مزيان. كاين اللي كيخلطهم كاملين، انا كيعجبني ندير طبقه ديال الحشوه هاك باش نخوي عليها لاباغاي. نوزعوها على العجين كامله، ومن بعد بسم الله ولا هكا عمرو البلايص كاملين. اللي بغى يزيد يعاود يدير طبقه ديال الموتزاريلا من الفوق ولا فرماج حمر يديرو. انا كيعجبني ندير الموتزاريلا في الاول، نخلطها مع لاباغاي كيش صافي، حيت ملي كدير ديك الطبقه واخا هكاك ملي كطيب كتجي قاصحه، ماشي بحال ملي كديرها للداخل كتجي معلكه. الكيش ديالنا من بعد ما كنعمروه هو هذا، غادي ندخلوه الفران يكون مسخن من قبل، غادي نشعلوا ليه غير لتحت، نخليوه حتى يطيب على خاطرو، عاد باش نشعلوا ليه الفوق باش يتحمر لينا. بالنسبه للطياب نخليوها حتى تحمر لينا لاباط مزيان، حيت كل ما تحمرت لينا لاباط مزيان غتعطينا ديك التقرميشه وداك نحسوا بالعجينه مرمله وكتجي زوينه. نتلاقاو ان شاء الله ملي نخرجوه من الفران باش نشوفوا الشكل النهائي. الشكل النهائي ديال الكيش ديالنا هو هذا، كيجي على هذا الشكل، كيجي محمر ولاباط ديالنا كتجي مرمله، كيجي رائع. نتمنى ان شاء الله تجربوه. هو يصلح لوجبه عشاء ولا ممكن ديروهم ديزانديفيديال بالنسبه للفطور في رمضان ان شاء الله. كما العاده الا عجبكم الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب باش توصلوا دائما بالجديد ديال القناه. شكرا لكم بزاف، بسلامه.